Hi، كيفكن؟ علا وياسين معكم. مرحبا يا جماعة، كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم أخذينكم مشوار خفيف سريع، بس هالمرة مو بدبي، هالمرة بعجمان. يلي ما بيعرف عن عجمان، عجمان مشهورة بال food trucks. مثل ما أغلب الناس بيعرفوا إنه عجمان هي الإمارة الأشهر بأكل الشوارع. أكل الشوارع مثل ما حكت علا المقصود فيه هو ال food trucks، اللي هن السيارات اللي بتوقف بتبيع ساندويتش بالشوارع، كافيتريات، الأكشاك اللي بتبيع كمان مشروبات، بيع عصاير. ونحن اليوم اخترنا لكم الزورة spot يلي هي فيها تجمع food trucks من كافة ال cuisines. حنجربهم وحدة وحدة وحنلف فيهم وحنقضي نهار فيهم، فخليكم معنا. رح ناكل عنده زعفران Kitchen، مختص بالاكل الايراني، وحنجرب من عندهم juicy كباب. طبعا طلبنا صحن واحد حناكله انا وياها، لانه في عنا ما شاء الله في كثير تركات هون، فرح ناكل اكثر من مرة وما رح توقف القصة على وجبة واحدة، فخلينا نجرب. الرز طيب، انا حبيته. ندوق الرز لحاله بالاول. طيب بس غريب صح؟ الدجاج فيه نكهة حموضة، والرز نكهة الزعفران فيه شوي قوية. نحن بأكلنا العربي يمكن خصوصي ببلاد الشام ما بنستخدم الزعفران زيادة. طيب. الحلو عندهم هون بتيجي من السيارة بتطلب هذا ال order بيعطيك إياه على السيارة. طيبة والله. الرز رائع. طبعا ميزة ال food trucks هون انك قادر تجرب اكثر من اكلة، اكثر من ثقافة بلد بفترة بسيطة بمبلغ بسيط، لا تعتبر من الاماكن الغالية. فانت اذا حابب تجرب الاكل الاسيوي ولا الاكل الهندي ولا الاكل الايراني على سبيل المثال مثل ما عم نعمل نحن، بمبلغ بسيط انت قادر تجرب هذا الشيء، فهي الميزة وسريع. وهيك بنكون خلصنا اول صحن. يلي بعده هون ب barbecue station عندهم كل شيء بال Cheetos، shrimp Cheetos، mozzarella Cheetos، برجر بال Cheetos، باستا بال Cheetos. Thank you. يا جماعة. بشان لكم على الحادث اللي صار. هاي باستا بال Cheetos، ثاني مرة بيوقع ياسين. Be careful. طيب لبين ما يروح يحط Cheetos مرة ثانية لأني وقعتها مرتين، خلينا نبلش. أنا حدوق موتزاريلا Cheetos. أنا حبلش بالبرجر ال Cheetos. Wow. لازم لقمك بكل حلقة. باستا بال Cheetos. على فكرة يا جماعة أطيب أكل ما بيلتقى بالمطاعم الفخمة، بس ممكن جدا تلاقيه بهيك أماكن. أنا كثير مغرمة بهذا الشيء اللي عم باكله، Cheetos بالباستا، باستا بال Cheetos، pasta with Cheetos. على الجنب هون حاطين ليمون، باستا وليمون و Cheetos، الوضع غريب شوي. طبيعية هاي؟ حتى بدون ليمون طيبة. في شيء هون ما بيستنى، لأنه لازم يتاكل سخن، اللي هي الموتزاريلا مع ال Cheetos. نداء لكل محبين ال Cheetos، باستا وال Cheetos والموتزاريلا Cheetos، كل هذا الشيء بالشارع. اللي بعده، ولساتنا عم نكمل جولتنا بتعباية الكروش، ولساتنا بال food trucks، بس انتقلنا لمكان تاني بعجمة، منطقة الحمدية. حنبلش مع محل اسمه دلع بطنك. وهلا حندلع بطننا بورق عنب. هلا اللي عاجبني بالموضوع انه هون انتم بتطلبوا من السيارة، عم نطلب ورق عنب من السيارة، وداعمينا كمان عليها لبن وخبز وشطة. بصراحة ما توقعنا انه ندوق ورق عنب بالشارع ويطلع كتير طيب. فاكريننا خلصنا؟ لسه اللي بعده. وهلا بعد ما خلصنا ورق العنب عن دلع بطنك، حنختمها هون عند Exit 10. وبالمناسبة Exit 10 هن ال food truck الوحيدة اللي staff كلهم مصريين، حتى هلا الاكل اللي عم بيحضروا لنا اياه fresh. وطلبنا من عندهم mushroom burger و Cheetos burger و nachos fries. ال mushroom beef burger هي عبارة عن مشروم وبصل وبرجر كلها grilled. طبعا انا هون صرت من محبين ال Cheetos. رهيبة. شايفين ال cheese؟ طبعا نحن هون طلبنا ال fries، بيعملوها مع nachos ال cheese ومع jalapeño ومع البارميجان. بتشهي. طبعا ال fries fresh، ال cheese طعمه رهيب رائع، وخصوصي كيف هيك البارميجان دايب ذوبان. وهلا حفوت بالبرجر. شايفين قديش fresh و juicy؟ يعني هيك juicy عم بتذوب ذوبان بالتم. طبعا طعم المشروم والبصل خطير هيك fresh. طبعا هون حتى العصاير عندهم fresh، وعاملين لنا هون عندهم mojitos من كافة الانواع. هاي Russian blue عبارة عن blueberry و lemon و mint و7 Up. طبعا البرجر هون دمار، الخبز خبز potato واللحمة ال Angus beef، كله طبعا معمول grilled. طبعا وانا اخيرا اجى دوري لانه دائما مبتلي بالتصوير، صح؟ لازم تدوق البرجر. مالي قلب اتركها لهي. انا هذا الشيء ما عم بقدر. لازم تدوق. انا دايب هون، دايب هون، دايب هون. هي لعندي شغلات التشيدر، شغلات الناتشوز والبارميجان واي شيء له علاقة بال cheese عندي هون. يعني هون مثل ما بيقولوا ختامها مسك. الوجبة الخامسة يا جماعة. وهيك بنكون خلصنا جولتنا المجنونة، درنا فيها عجمان، جربنا ال food trucks اللي فيها، وبصراحة المستوى كان جدا عالي، النظافة موجودة، النكهة، ال presentation تبع الأكل كان كتير ممتاز. بس أكلنا كتير يا جماعة، 5 وجبات 6 وجبات، ما عاد أعرف قديش، ما عاد عدينا أصلا. يعني شفنا هذا عجبنا اسمه نزلنا أكلنا عنده، يعني بيشدوك بشكل وبصراحة بيستاهلوا. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا like و share و subscribe، وتخبرونا بال comments إذا عندكم أي اقتراحات جديدة. بنشوفكم بالحلقة الجاية.